مرحبا، اليوم بدنا نشوف كلمة جديدة من الكتاب المقدس اسمها أشنان. أشنان أو إشنان معناتها صابون. كلمة مرقت بسفر أيوب 39. بيقول: ولو اغتسلت في الثلج ونظفت يدي بالإشنان. وترجمت هالكلمة للعبرية معناتها بور، يلي معناتها مطهر أو منظف. بنشوفها بمرجعين تانيين بإرميا وملاخي. بإرميا 22 بيقول: فإنك وإن اغتسلت بنطرون وأكثرت لنفسك الأشنان فقد نكش إثمك أمامي، يقول السيد الرب. وبملاخي بيقول: ومن يحتمل يوم مجيئه ومن يثبت عند ظهوره، لأنه مثل نار الممحص ومثل أشنان كالصار. فوردت هالترجمة لكلمة قريبة من هالكلمة هيدي وتنطق بالعبرية بوريث. وبنص أيوب وإرميا بتدل هالكلمة إلى غسل الأيدي، بينما بملاخي شفناها بتدل هالكلمة لغسل الثياب. ويرجح أنه هالكلمة هيدي بتدل للرماد القلوي اللي بينتج عن حريق بعض النباتات المالحة بالصحراء، وبخاصة سلسول القلوي اللي بتحتوي على الصودا والبوتاس. وهيدا الرماد هو مطهر ومنظف بيصلح للغسيل. وبفلسطين اليوم وبخاصة بمدينة نابلس فهن بيمزجوا هالرماد هيدا ليصنعوا منه نوع مفضل من الصابون. عزيزي، هيدي كلمة أشنان بتمنى تكون دخلت لقلبك وفهمتها أكثر، وإلى اللقاء مع كلمة جديدة من الكتاب المقدس.